بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي وخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعاود نتلاقاو هاد المرة إن شاء الله في هاد le cas pratique في la comptabilité générale. وهاد الحالة حقيقية، كانوا اتصلوا بيا واحد الناس وعرضوا لي هاد الحالة وعرضوا لي كيفاش يديروا لها la régularisation تاعها، كيفاش يعالجوا هاد الاشكال اللي راه عندهم في la comptabilité. في الحقيقة خممت فيكم حتى نتوما، قلت علاش ما نشاركهاش مع خوتي وخواتاتي باش هما تاني عاوتاني يستفادوا من هاد les cas. وهاد le cas عبارة هاد المؤسسة شرات زوج تاع السيارات، deux véhicules touristiques، وحده شراتها في juillet 2000، juillet 2014، وحده شراتها في اوت 2014، ونباعوا وحده نباعت في اوت 2015، وحده نباعت ثاني عاوتاني في juillet، في je pense juillet 2000، في اكتوبر 2000 2016. وحده قعدت عام، وحده قعدت تقريبا عامين ولا عامين وشي حاجة. وما داروش، ما constatاوش la cession تاعهم، باعوا en espèces وما constatاوش la cession تاعهم، وثاني ما كانوش يconstatيو les dotations d'amortissement تاعهم، ما كانوش كاع يconstatيوهم، مconstatيين غير l'acquisition تاعهم وداخلين في ال bilan. هذا ما كان، داخلين ب la valeur d'acquisition تاعهم في ال bilan، ما كان لا amortissement لا la cession، les deux. وثاني مrécupérين TVA تاعهم، وال TVA تاعهم ما تrécupérاش d'après l'article 41 code des taxes sur les chiffres d'affaires، l'article 41، طلعوا DGI، طلعوه تشوفوه. TVA sur les véhicules touristiques ما تrécupérاش. وثاني عاوتاني المشكل الكبير، دوك راه فاتو اربعة تاع les bilans ولا ثلاثة تاع les bilans، عندنا 2014، 2015، 2016، 2017، اربعة تاع les bilans حتى 2018. دروك هذا باش شافوهم في ال bilan، فاقوا بهم باللي ومباعوا وكاع. المهم الحاجة اللي نوصي بها خوتي les comptables، خصكم يكون عندكم un bon suivi les immobilisations تاعكم وكاع la comptabilité تاعكم، ماشي غير les immobilisations تاعكم، تكونوا حارسين. الانسان ما يتهاونش وما يستهزاش في خدمته باش ما يطيحش في هاد les cas. وهي في الحقيقة دوك هاد le cas صرا وطفرت وفات الحال وما ردوا اللوم حتى الواحد. والغلطة هذه كما قال لك الواحد، سبحان الله الذي لا يسهى ولا ينام، الانسان كاع يغلط. بصح كما قال لك الواحد، كما قال واحد المثل الشعبي، الحظا يغلب القضاء. الانسان خصو يكون حريص، هذا اتقان المهنة، ما طيحش في هاد les cas. انا يبان لي un cas bizarre كي طاحوا فيه اربعة تاع les bilans ما فاقوش بهم. المهم كما قلت لكم، انا ما نلوم حتى واحد، حنا نحوسوا دوك على الحل، وان شاء الله دوك نفوتوا للحل تاعهم. و même تاني كاين حاجة، l'article 141 du code، l'article 141 من ال code des impôts directs taxes assimilées، يقول لك l'amortissement اللي يقبلها لك على les véhicules touristiques خص ال plafond تاعها يكون 1 مليون. هذيك اللي كثر من 1 مليون ما يقبلها لكش، ما يقبلكش l'amortissement تاعها. حنا نappliquيو l'amortissement على la valeur totale، la valeur d'acquisition تاع la véhicule تاعنا، ديك la véhicule touristique. بصح تاع 1 مليون، l'amortissement تاع 1 مليون خلوها normal خاطر يقبلها لي، بصح اللي كثر من 1 مليون نréintégrيوها في ال tableau neuf، en extra-comptable réintégrوها في ال tableau neuf، نعاود نرجعوها لل fisc. par exemple انا شريت l'auto 150 مليون، هو يقبل لي غير 100 مليون، هذيك l'amortissement تاع 50 مليون نردها انا في ال tableau neuf، réintégrيها في ال tableau neuf. هذا d'après l'article 141 من code des impôts directs taxes assimilées. وان شاء الله ما نعطلش عليكم، نفوتوا نقرا لكم هاد les données اللي عطاوهم لي ونحلوا ان شاء الله هاد الاشكال ولا هذا نديروا la régularisation لهاد des opérations باذن الله. وقبل ما دير la régularisation، مزيان تفكرت، خصك تتشاور مع ال commissaire aux comptes، تتصل بال commissaire aux comptes تاعك وتخبره بهاد la situation باش يستدعي جمعية عامة غير عاديه، AGEX، assemblée générale extraordinaire، ويجيب لك un PV يعرض عليهم. هو قالها le cas، قالها شكاين شكاين شكاين، يوافقوا باش يديروا l'assainissement تاع هاد les opérations، ويجيب لك un PV. عاد تنتكل على الله وتconstater les écarts، خاطر غادي نخدموا بال 11، وال 11 intouchable بلا PV تاع l'AGEX ولا l'AGO. وهذه باش نزيدها لكم باش تكون في علمكم وما نتعطلش عليكم ونفوتوا la régularisation تاع هاد les deux opérations تاع هاد les deux véhicules باذن الله، وبقاو معايا. خوتي هذا هو le cas pratique اللي راه امامكم ان شاء الله. هادو هما les données اللي عطاوهم لي. غادي نقرا لكم ان شاء الله هاد les données ونزيد نفهمكم في هاد الحالة اللي هاد le cas. Bon، عندنا ال véhicule الاولى، عندنا P 208 noir، la date d'acquisition تاعها اوت 2014، ال hors taxe تاعها 1 مليون 637 08 55، TVA تاعها 262 991 45، ال TTC تاعها 1 مليون 900، la date de cession تاعها اوت 2015، le prix de cession تاعها 1 مليون 250 mille. Le véhicule P 208 blanc، la date d'acquisition تاعها juillet 2014، ال hors taxe تاعها 1 مليون 551 538 46، TVA تاعها 248 461 54، TTC تاعها 1 مليون 800، la date de cession تاعها اكتوبر 2016 و le prix de cession تاعها 1 مليون 200. Bon، TVA، قال لك TVA récupérée sur G50 mois d'octobre 2015، ريكيبيراو TVA في G50 تاع اكتوبر 2015. وقال لك les critères اللي كونستاتاو غير l'acquisition تاعها، ديبيتاو 218 مع ال disponibilité مع 512 مع la banque ولا، وما داروش les dotations كاع، ما فوتوهمش وما فوتوش la cession تاعهم كي باعوهم. هادو هما les critères اللي كونستاتاوهم. Bon، درك حنا الحاجة الاولى خصنا نديرو ال tableau d'amortissement تاعهم من la date d'acquisition حتى la date de cession، وخصنا عاوتاني نرجعو ال TVA، نرجعوها لل fisc ونرجعوها la valeur d'acquisition تاعها باش يولوا يدخلوا لنا درك بال TTC، ما يدخلولناش بال hors taxe، خاطر كيما قلت لكم l'article 41 تاع le code des taxes sur le chiffre d'affaires يقول لك TVA تاع les véhicules touristiques ما تريكيبيراش، و même TVA اللي خارجه تاع ال hors exploitation ما تريكيبيراش. اي TVA hors exploitation ما تريكيبيراش، TVA اللي تريكيبيرا اللي داخله في l'exploitation. هادو باش تكونوا على علم، هذا d'après l'article 41 تاع ال code des taxes sur le chiffre d'affaires. كنت تولوا لل site تاع DGI تطلعوه تصيبوها تما. Bon، الحاجة الاولى كيما قلت لكم نشوفوا les tableaux d'amortissement تاعنا. عندنا الطابلو تاع ال véhicule noir P 208 noir، ندي la valeur d'origine 1 مليون 900، خاطر خصني نديها دوك بال TTC، خاطر غادي نرجع ال TVA تاعهم. دوك نوريكم la constatation تاع les critères تاعها، كيفاش نرجعوها وكيفاش نردوها في G50 ونعاودو نريفرسيوها les impôts. ندي 1 مليون 900، عندي 5 mois في 2014 وعندي 7 mois في 2015. هي عندها عام، خاطر نشرات في اوت 2014 ومن بعد في اوت 2015، عندها عام. 20%، 380 mille. كنا نديرو 5 mois في 7 mois تعطينا 158 mille تاع 5 mois، 158 333,33، و 7 mois تعطينا 221 666 67، وال total تاعهم 380 mille. Véhicule الزوجة عندها عامين و3 شهور، عندها 6 mois في 2014 وعندها عام تاع 2015 وعندها 9 mois في 2016. تسمى كلشي la totalité عندها عامين و3 شهور، 2 ans et 3 mois. La totalité تاع la dotation تاعها 810 mille. عندنا 6 mois ب 180 mille، عندنا عام في 2015 360 mille، عندنا 9 mois في 2016 270 mille، ال total تاعهم 810 mille تاع la dotation تاعهم. Bon، ال véhicule الاولى عندنا la dotation تاعها 380 mille، ال véhicule الزوجة 810 mille. هادو les dotations من la date d'acquisition حتى les dates de cession باش نديرو la régularisation تاعهم. الحاجة الاولى نديرو la régularisation تاع ال TVA reversée اللي ردوها d'après l'article 41 code des taxes sur le chiffre d'affaires، اللي خصني نديها ل 218، هاي لا 262 mille تاع ال véhicule الاولى، 248 mille تاع ال véhicule الزوجه، ونكريديتي ل 445 700 511 452 99 بال total تاعهم. هادو ها هما، هاي ال véhicule الاولى وهاي ال véhicule الزوجه، 262 248، ها هما. ونديبيتي 218 441، 218 442، les comptes d'immobilisation تاعهم، matériel de transport، نديبيتيه ويولوا la valeur d'acquisition تاعهم بال TTC. Je pense بلي راكم معايا هنايا. وهاد ال TVA reversée خصهم G50 يحطوها في G50 جاية ويعاودك يرجعوها les impôts، يريفرسيوها les impôts، يردوها لهم. نديرو la régularisation تاع les dotations تاع les amortissements وندو 28. انا ندور 11، ما نخدموش بال 682 خاطر هادو des exercices antérieurs، وراه عندي un PV d'Ajax وراه عندي assainissement. خصني نخدم بال 11، ما نخدمش ب la classe 6 وما نخدمش ب la classe 7. نديبيتي ال 11 بال total تاع les dotations، ها هما 380 000 بال 810 000، وها هما les dotations 28 28 800 441، 28 800 442 تاع les deux véhicules، véhicule الاولى، véhicule الزوجه. هما les dotations تاعهم، ها هما 380 000، 810 000، من la date d'acquisition حتى la date de cession. هادو هما مع ال 11. من بعد دوك نفوت ندير la régularisation تاع les cessions. قال لك هما على حسابهم نخلصوا الدراهم ب la caisse، بصح ما فوتوا والو في la caisse. انا فوت la caisse 530 في la caisse، ديبيديت la caisse بال prix de cession 1 مليون 250 mille. هادي تاع ال véhicule noir الاولى، هادي véhicule noir الاولى، ها هو 1 مليون 250 mille. عاود ديبيتيت ال 28، ال compte d'amortissement تاعها 380 mille، خاطر جاني فوت فيها ولا 380 mille، ça y est تصولدا لي دروك ما يبقاش. ونعاود عندي دروك un moins-value، خاطر كي ندير هذا plus هذا moins هذا يعطيني 270 mille. هذا ال montant تاع le prix d'acquisition تاعها TTC، هذا 1 مليون 900، ها هو، خاطر رجعت له هنايا TVA وما راهم مفوتين غير هذا في 200، في 218، وعاد انا رجعت له TVA خاطر غادي نردوها les impôts. هادي كي نرجعها له يولي 1 مليون 900. ça y est دروك يتصولدا لي 1 مليون 900، 218 400، 218 441 يتصولدا لي. la différence بيناتهم moins-value. هنايا نيتيليزي ال compte 11، عندي هنا moins-value، نيتيليزي le compte 11، ما نفوتهاش في 652 بصح نفوتها في ال compte 11، ما نيتيليزيوش les comptes de charges. عندنا la cession تاع régularisation تاع la cession تاع la deuxième véhicule، ها هو le prix cession تاعها 1 مليون 200، ها هما les dotations d'amortissement تاعها 810 000، هادو اللي فوتهم. عاود هنا ثاني ça y est تصولدا. نعاود نحط هنا 218، le prix d'acquisition تاعها 1 مليون 800، خاطر كي نعاود ثاني نرجع له TVA تاعها هادي، نرجع هادي TVA نرجعها ال hors taxe تاعها تولي 1 مليون 800. دوك ça y est تصولدالي، ها ولا دوك تصولدالي، خاطر كي نكريديتيه راه عندي في ال débit، كي نكريديتيه تصولدالي. بقى دوك خرجت لي plus-value. Donc la plus-value، d'après l'article 173 du code des impôts directs et taxes assimilées، يقول لك les immobilisations، les cessions تاع les immobilisations ولا la plus-value cession تاع les immobilisations à court terme اللي قل من 5 سنين عندهم 70% imposable et 30% non imposable، واللي اكثر من 5 سنين la moitié تاعهم، تسمى 35% imposable و 65% non imposable. هذه راهي دوك قل من 5، ابليكيو عليها 70% اللي هي imposable، اللي خصك تخلص عليها l'IBS، واللي خاصني نخرج l'impôt différé passif تاعها. Bon، l'impôt différé actif pour les charges ما كانش، خاطر d'après le guide pratique contribuable ما يستعرفش ب les charges antérieures، بصح les produits يقبلهم. وخصني هنا نابليكي l'impôt différé passif باش نعاود نخلص عليها l'IBS تاعها، واللي على حساب le taux اللي عطاوه لي، عطاوني le taux d'IBS تاعهم 26%. شا غادي ندي la plus-value تاعي واللي هي 210 000، خرجت لي 210 000، خاطر كي ندي هذا le prix de cession moins l'amortissement moins le prix d'acquisition يعطيني 210 000. هذا plus هذا moins هذا يعطيني 210 000. هذه هي la plus-value تاعهم، plus-value cession. ندي هادي 210 000 ملتيبليها par 70% اللي هي imposable، ملتيبليها par 26% يعطيني l'impôt différé passif تاعها ولا 38220، ها هو، ونحطها 38220. و la différence هادي في ال 11 نفوت 240000، 210000، استغفر الله يا ربي، moins 38220، تسمى ندي la plus-value ونقلع منها l'impôt différé passif ونفوتها في ال 11، 171780، ها هي. دوك انا l'écriture تاعي تيكيليبرات، ça y est راه يمكن ليكيليبريا، و je pense بلي راكم فاهميني. Donc قاد دروك la constatation تاع l'impôt différé au 31 12 2018، شنديرو باش نصولدي 134؟ نصولديه ب 693 ب le même montant 38220، ها هو 38220. وفي ال tableau neuf تاع l'IS fiscal réintégrer لهم 70% تاع هذيك la plus-value تاع 210000 واللي هي 147000. ها هي 147000 اللي نحن réintégrer ها في ال tableau neuf تاع l'IS fiscal. Je pense بلي راكم فاهميني هنايا، ان شاء الله تكونوا فهمتوني. الا خرجت لي par exemple résultat 1 مليون، نزيد لها 147000 تولي 1 مليون 147000، ون calculer ليها le taux l'IBS تاعي و réintégrer باش réintégrer ها في ال tableau neuf l'IS fiscal. تما تولي عندي ال résultat comptable 1 مليون وال résultat fiscal 1 مليون 147000. هذه هي، ون solder 134 تاعي. هادو هما les procédures اللي normalement نديروهم، و je pense باللي ان شاء الله تكونوا فهمتوني، واللي ما فهمش اي حاجة عاود يتصل بيا، وهذا هو الحل تاعه. ونتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا، وما نتمنى لكم ان شاء الله تطيحوا في هاد les cas اللي كيما هادو. ماذا بيا ان شاء الله تكونوا في المستوى، تكونوا متبعين صوالحكم، وماذا بيا ال comptable يتبع صوالحه ويريقل اموره وما يستهزاش على la comptabilité تاعه، ويدير un suivi des immobilisations تاعه. كاع la comptabilité خص تكون عنده، يكون منظم في اموره باش ما يطيحش في هاد les cas. المهم دوك طفرت، و normalement هادو هما les écritures de régularisation تاعها. وقبل هاد les écritures، كيما قلت لكم، خاصكم un PV تاع اجاكس، تتصلوا بال commissaire aux comptes، ديروا un PV تاع اجاكس. وهادو هما les écritures تاع les تاع l'assainissement تاعها. هادو كاع les écritures يفوتو في ال journal de régularisation. تحل un journal spécial، journal d'assainissement ولا journal de régularisation، وتفوت فيه les écritures. وهادي هادي écritures تفوت في la fin d'année. وهذا ال montant اللي قلت لكم عليه 70% تاع la plus-value ت réintégrer ها في ال tableau neuf تاع l'IS fiscal. وهادو هما les constatations. ان شاء الله كما قلت لكم تكونوا استفدتوا وما نكثرش عليكم. وفي الاخير شنو نقول لكم؟ ان اصبت فهذا توفيق من الله، وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان، واستغفر الله. وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.